بينما كان هزيم الرعد يقاتل قوات جوجو للقضاء على جادر، حرك روجو قواته لتحاصر ناكيرو، لكن مهارة سانجراكوساي في التفاوض جعلته يوقف هجومه، وهذا أعطى فرصة لهزيم الرعد كي يقضي على قوات جوجو المهاجمة. لقد ألحقتم بي العار، لماذا لا تستطيعون القضاء على ذلك الولد؟ سيدي، أظن أن الهزيمة تحصل لأن القواد الذين أرسلناهم لقتاله غير حذرين. ما الذي تقوله؟ هل تقصد أن جازان لم يكن قائدا جيدا؟ جازان هو شقيقنا، أنسيت؟ سيدي، لندع العواطف الشخصية جانبا، علينا أن نناقش هذا الأمر بالعقل وحده. سيدي الأمبراطور، أنا أعارض رأي الوزير جايان. ماذا تقول يا تشينغو؟ العدو يرسم خطته دائما بعد أن يعرف تحركاتنا، ولهذا يهزمنا بسهولة. ماذا؟ أتعني أن هناك خائنا بيننا؟ قل لي من هو وسوف أمزقه إربا. أخي، اهدأ قليلا. لن أهدأ. نحن لم نتحقق هذا الأمر حتى الآن. تشينغو، قل لي ما دليلك على هذا الكلام الخطير؟ ليس لدي دليل، لكن كيف يمكننا أن نفسر هزائمنا المتكررة أمام قوات هزيم مع أننا نفوقها بعدد الجنود وعدد السفن الحربية؟ أم أن الضعف يكمن في خططنا القتالية يا سيدي؟ ماذا تقول؟ هل تريد أن تحملني مسؤولية الهزيمة؟ خططي ممتازة جدا، ولكن كما قلت الضعف في القائد الذي يشرف على العملية. يكفي، هذا يكفي. على كل حال لا تدعوهم يتقدمون، أوقفوهم بسرعة. حاضر. إنه تاسكي. أتساءل إن كانت المهمة ستنجح. هل تشعر بالقلق؟ أجل. لقد درست الخطة جيدا وأنا واثق بنجاحها. جادر يثق بأخيه جايان كثيرا ويعتمد عليه في وضع الخطط الحربية. جايان هو العقل المدبر، وهدفنا في هذه العملية يفقده موقعه عند جادر. هل ستستغل تشينغو لهذا الغرض؟ نعم، تشينغو رجل حقود وقلبه أسود كالقطران، وهو يحاول أن يقضي على جايان بأية وسيلة. نحن سنضع الطعم في يده فقط، وهو سينجز الأمر عنا. أرجو أن تنجح هذه العملية يا شاهين. حسنا، انتظر وسترى. يا إلهي، إنه منزل كبير جدا، لابد أن السيد تشينغو واسع الثراء. هيا يا ولد، لا تكن كسولا وابذل جهدك في العمل. آسف يا سيد باتلر، إنني أعمل بجد، لكن المنزل كبير وتنظيفه ليس بالأمر السهل. لأن صاحبه يأتي في المرتبة الثانية من الأهمية بعد السيد جايان. لقد سمعت إشاعة تقول إن للسيد جايان علاقة بالخائن هزيم حاكم ناكيرو. ماذا قلت؟ أنت تمزح. يقال إنهما اتفقا على غزو المجرة بعد القضاء على جدار. اصمت، لا تردد ذلك ثانية. عليك الاهتمام بعملك فقط. حاضر. سوف يزورنا ضيوف بعد يوم غد، فاعمل بسرعة. ومن الضيوف؟ من يمكن أن يكونوا سوى أصدقاء السيد تشينغو؟ إنهم من أهم ضباط الجيش. نظف المكان جيدا استعدادا لذلك اليوم. حسنا، هل سمعت؟ يقولون إن الوزير جايان على صلة وثيقة بهزيم الخائن حاكم ناكيرو. لا يمكن أن يكون ذلك صحيحا. ربما من المستحيل أن يقتل بوتوهوكو بتلك السهولة إن لم تتسرب المعلومات. سمعت بهذه الشائعة في البلدة أيضا. لا دخان بلا نار. إلى اللقاء. لم أرى هذا الضابط قبلا. في أي فرقة هو؟ لا أعرف. لم يمضي وقت طويل حتى انتشرت الشائعة انتشار النار في الهشيم، وأصبح الجميع يشك في إخلاص الوزير جايان. الأمر يسير على ما يرام يا تاسكي. مهمتنا كانت سهلة جدا. لم أكن أتوقع هذا النجاح السريع. اسمع يا صخر، تشينغو سيجمع بعض الضباط الكبار في منزله بعد غد. ماذا؟ هل أنت واثق؟
نعم يا صديقي، يبدو أنه اجتماع عاجل لمناقشة الوضع بعد الشائعة. فهمت. هذا يعني أننا نجحنا وتشينغو ابتلع الطعم. تاسكي، لنتابع. هل أنت مستعد لتنفيذ المرحلة الثانية؟ نعم. لا أصدق أن رجالي ضعاف إلى هذا الحد حتى يتمكن هزيم الرعد من سحقهم. تبدو غاضبا يا سيدي. أهلا، تعال يا روجينا، سعيد بمجيئك وأريد التحدث إليك. تفضل اللبن. شكرا لك. أخبريني يا روجينا، ألم تسمعي عن الشائعة التي تتحدث عن أخي الوزير جايان؟ شائعة عن جايان؟ إنها سخيفة لا تستحق التفكير فيها. تقول إن جايان على صلة بهزيم الرعد الخائن. لم أسمع بهذا من قبل، لكنها شائعة مضحكة ولا أحد يمكن أن يصدقها. مع الأسف هناك أغبياء يصدقون ذلك ويتحدثون عن أخي جايان بالسوء. من نشر هذه الشائعة الكاذبة؟ معقول؟ ما الأمر يا روجينا؟ هذا يعني أن الوزير جايان رجل قدير، لذا تكثر الشائعات حوله. أحسدك لأن لديك أخا رائعا مثله. تحليلك صحيح يا روجينا، أحسنت. هل هي إحدى خطط شاهين؟ شائعة؟ ماذا تقول؟ تقول إنك على صلة بهزيم الرعد الخائن وتتعاونان للقضاء على الإمبراطور. أنا؟ يا للسخافة، لا تهتم، لن يصدقها أحد. هل تأمر أن نبحث عمن يقف وراءها؟ لا تفعل، دعه لي. حاضر. هذا المكان مناسب جدا. إنه وهم. هزمت أساطيلنا ومنها أسطول القائد جازان أمام قوات هزيم، مع أننا نفوقها بعدة أضعاف في العدد والعدة. هناك تفسير واحد لذلك كله، وهو أن الوزير جايان يخون جوجو. هذا مستحيل. لا يمكن أن يكون هذا صحيحا. لا تنسى أن جازان هو شقيق جايان، والأخ لا يمكن أن يقتل أخيه. تلك الشائعة كاذبة. أظن أن هذه هي الستارة التي يختفي جايان خلفها. لا أحد سيشك في علاقته بهزيم طالما أن الأخير قد قتل شقيقه. هذا غير مقنع. فكر في الأمر. إن قتل جازان يعني أن جايان مرشح ليخلف جادر الآن، وهذا الأمر قد يدفعه للقضاء على جادر ليتسلم السلطة من بعده. ربما هذا معقول. يقال ليس هناك دخان من دون نار، وفي الحقيقة لا أرى هذه الشائعة بعيدة كثيرا عن الصواب. أؤيدك، لكن ليس لدينا دليل، وإذا واجهنا جادر بشكوكنا من دون دليل فسوف يأمر بقتلنا جميعا. ما هذا؟ ما هذا؟ من هناك؟ من أنت يا هذا؟ سمع حديثنا فلنقتله. لا تتسرع، أنا معكم في خندق واحد. لا تكذب، لابد أنك جاسوس من طرف جايان. لو كنت جاسوسا لجايان لذهبت لأخبره بما سمعته منكم من دون أن أظهر أمامكم. لا أستطيع أن أخبركم بمن أكون، لكني جئت لأوصل إليكم معلومات مهمة أظن أنها ستفيدكم كثيرا. معلومات؟ خذ. ما هذه؟ اقرأها حالا. عزيزي الوزير جايان،
باسمي وباسم الحاكم العام لناكيرو القائد هزيم أقدم لك شكري على المعلومات الهامة التي قدمتها لنا عن أسطول جازان. لقد ساعدتنا على تحقيق النصر. نحن في انتظار توجيهاتك. أرجو لك النجاح في مهمتك. المخلص شاهي. مصيبة. كما ترى إنها رسالة سرية من ناكيرو إلى جايان. هذه خيانة عظمى. إذن الشائعة صحيحة. من أين حصلت عليها؟ فجر اليوم كنت أراقب منزل الوزير جايان، فرأيت صبيا يحاول التسلل من البوابة الشرقية، فأمسكت به وعثرت معه على هذه الرسالة. من كان معك؟ كنت وحدي يا سيدي. ربما كانت خدعة. أنتم أحرار في أن تصدقوا ذلك أو تكذبوه، فهذا لا يعنيني. المهم أنني قمت بواجبي، ولكن أنصحكم أن تفتشوا منزله، فقد تعثرون على أدلة جديدة تؤكد صحة كلامي. هذا كذب. لا يمكن أن يكون صحيحا أبدا. أفهم شعورك جيدا، فأنا أيضا لم أصدق ذلك في البداية. لا أستطيع أن أصدق. أخي يتحالف مع عدوي. سيدي، لقد تحققنا أن الرسالة مكتوبة بخط شاهين، فالشائعة التي تتحدث عن صلة جايان بهزيم صحيحة. سيدي الأمبراطور، إذا أردت أن تقطع الشك باليقين ففي إمكانك أن تأمر بتفتيش منزل الوزير جايان، لعلنا نعثر على دليل براءته أو إدانته. حسنا تشينغو، أعطي أمرا لرجالك بتفتيش منزل جايان. نفذ بسرعة. في الحال يا سيدي. جوجو مضطربة الآن بعد الهزائم التي لحقت بها، وجادر في أشد حالات توتره. إنها فرصة مناسبة للقضاء عليه. ترى ماذا سيفعل جادر مع جايان؟ لقد أصبح إمبراطورا بفضل خطط جايان الذكية. هزيم، هناك مثل شعبي أحفظه منذ وقت طويل، يقول هذا المثل إن موت الأرانب يسبب موت كلاب الصيد، واختفاء الطيور يؤدي إلى اختفاء القوس والسهام. ها؟ ما معنى هذا؟ سأشرح لك الأمر. عندما تموت الأرانب تفقد كلاب الصيد عملها وتهمل جانبا، وعندما تختفي الطيور لا يعود المرء في حاجة إلى قوس الصيد وسهامه. هذا يعني أنه عندما ينجز عمل كبير لا يعود الرجل الذي ساعد على إنجازه ذا فائدة، ويمكن الاستغناء عنه بكل سهولة. كان جادر في حاجة إلى حكمة جايان ليصبح الإمبراطور، وبعد أن حقق ذلك لم يعد في حاجة إليه. الرجل الذي ساعد السيد يصبح غير ضروري بل مكروها أحيانا. هذا المثل ليس قاعدة، لكنه ينطبق على الذين ينسون المعروف بسرعة. أتعرف، صحيح أن جايان عدوي، لكنني أشفق عليه من المصير القاسي الذي سيلاقيه قريبا. سيدي، فتش رجال منزل الوزير جايان فوجدوا هذا الشيء مخبأ بعناية. اقترب وأرني ما في داخل هذه العلبة. حاضر. يا إلهي، استدعوا جايان حالا. سيدي الوزير، كن حذرا أرجوك. ما الذي تقصده؟ لا تدخل إلى القلعة يا سيدي، لأنك سوف تقتل هناك. أقتل؟ نعم يا سيدي، فأنت الآن متهم بخيانة الإمبراطور جادر. أحمق، كيف يمكن أن أخون أخي؟ لابد أن هنالك خطأ ما. علي أن أدخل وأكشف للإمبراطور ما. جايان، لقد وثقت بك كثيرا. أوكلت إليك منصب الوزير وجعلتك مؤتمنا على أسراري. لم يخطر لي أبدا أن أشك في إخلاصك لي، لكن أنت خائن كبير. أخي، لا تتسرع، أنا لم أرتكب أي خطأ. اقرأ عليه الاتهام. حاضر. المتهم جايان، مع أنك في منصب وزير الدولة ارتكبت الجرائم الخطيرة التالية. أولا، اتصلت بعدو الدولة هزيم الخائن. ثانيا، سلمته معلومات أدت إلى هزيمة قواتنا وقتل القائد جازان. ثالثا، كنت تخطط لقتل جادر بالتنسيق مع شاهين. ما هو الدليل الذي في حوزتكم؟ ها هو الدليل الذي يدينك. خذ.
ما هذا؟ لا تدعي البراءة، إنها رسالة لك من مستشار هزيم الرعد. أخي لا تصدق ذلك، هذه رسالة مزيفة، أحدهم كتبها حتى يدينني. كفى، اضربوه حتى يعترف. أنصحك أن تعترف بسرعة قبل أن نبدأ بضربك. أخي إنها مؤامرة. أنا بريء، صدقني يا أخي إنها خدعة. لا فائدة من إصرارك على الإنكار يا جايان، هيا اعترف. لا يا أخي، لا يمكن أن أخونك أبدا. لا تحاول أن تجعل من نفسك ضحية. ماذا تقول في هذه التي تحمل ختم هزيم الرعد؟ لقد وجدناها في منزلك. لم أرها قبل الآن، ربما يكون أرسلها لك حتى تقتلني بها. أنت خائن. لا يا أخي. سوف أقتلك أنت وهزيم الرعد معا. خذوه إلى السجن. هيا. نجحت خطتنا نجاحا باهرا يا تاسكي. يمكننا أن نرجع إلى أصدقائنا الآن. اشتقت إليهم. يبدو أننا لن نعود بسهولة. نعم. توقعت أن أجدكما. ماذا تعني؟ نعلم منذ البداية أنكما جاسوسان تعملان لصالح هزيم. ماذا؟ سمحنا لكما بالاستمرار لأن عملكما كان يفيدنا، والآن بعد أن تحقق هدفنا سنقضي عليكما. هيا هيا يا تاسكي. اقتلوهما. لا فائدة من المقاومة. يبدو أن هذا هو الحل الوحيد أمامنا. هل ستخبرون الإمبراطور بأننا جاسوسان؟ لا، إذا فعلنا ذلك فسيطلق سراح الوزير جايا، وهذا ما لا نريده. يسعدني سمع ذلك جدا. تاسكي. حاضر. إلى اللقاء. حمقى. لقد نجونا. توقيت رائع. نجحت المهمة، لنعد إلى أصدقائنا. هيا. نجحت خطة شاهين نجاحا باهرا، فقد رمي بالوزير جايان في السجن، وهكذا تخلص هزيم الرعد من العقل المدبر لجوجو وواضع خططها الحربية. أما أسطول هزيم الرعد فكان يمضي نحو قلعة جادر، والقتال المصيري سيبدأ قريبا.